السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم على خير وبخير بصحة جيدة ان شاء الله. ان شاء الله اليوم جبت لكم واحد الفيديو زوين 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 بزاف. عرفت البنات، راه شحال هادي ما دخلت القناة ديالي، شحال هادي ما لحت لا فيديوهات لا والو، ولكن دابا الحمد لله الى عندي الوقت ان شاء الله غادي نلوح لكم شي فيديوهات ان شاء الله. مشيت واحد ال supermarché هنايا في دكار، قلت علاش لا ما نوريكمش les produits اللي فيه، ما نوريكمش نوريكم ال produit ات اللي فيه. ومن بعد كاين واحد ثاني واحد هاد السوق هذا اللي هنايا حدا هاد ال supermarché، السوق ديال الشينوا. كيبيعوا فيه الحوايج، كيبيعوا فيه حتى الماعن كاينين، ولكن الاكثرية الحوايج والصنادل كيتباعوا فيه هنايا. كيف ما شفتوا معايا هنا، ها انتم كاين هادوك هما كيبيعوا، هادوك الشينوا كيبيعوا في المثال بالجملة، وهاد الناس ديال السنغال كيشريو عندهم بالجملة وكيبيعوا بال détail، دايرين table قدام الحانوت ديالهم كيبيعوا بال détail. كيف ما شفتوا معايا هنايا هادشي كامل، هادشي كامل الاكثر اللي كيكونوا على برا ديال السنغاليين، ولكن بالنسبة للبوتيك هادوك الحوانت ديال الشينوا. وهنا دوك الشينوا كيكون عندهم داك الماطر ديالهم، ماطر électrique، هما باش كيتحركوا، هما باش كياخذوا السلعة ديالهم باش كيتحركوا. وان شاء الله غادي نوريكم ان شاء الله هذا الفيديو هذا، وكنتمنى انكم ما تنسونيش بالتعليقات ديالكم. مرحبا بها كيف ما كانت، كتعجبني التعليقات ديالكم قسما بالله. فاش كنشوف شي تعليق كان ما خصني نجري باش نقراه قسما بالله. اول حاجة كنشوفها هي التعليقات ديالكم، اول حاجة كنطلع لها هي التعليقات. وبالنسبة للبنات اللي ما مشاركش يشترك في القناة ديالي، راه ما غاديش يندم ان شاء الله. ولكن عندكم شي اسئلة وشي حاجة في المثال عارفه هنا على السنغال، بغيتو شي معلومات على السنغال وانا عارفاهم، غنبارطاجيهم معكم على راسي وعلى عينيا. وكيف ما شفتوا معايا هنا، هذا هو ال supermarché اللي قلت لكم. هذا ال supermarché هذا تبارك الله كيكون عامر عامر، اي حاجة بغيتيها كاينه فيه، اللحم، الخضرة، الفاكهة، ال produits laitiers، الحوايج، الصنادل، الماعن électriques، اللعب. تبارك الله supermarché كبير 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 واحد الدرجة ما كتصورش. العواصر، اي حاجة بغيتها كتلقايها فيه هنايا، saucisson، اي حاجة بغيتها في المثال، اي حاجة حليتها في المثال فما كتلقايها هنايا، اي حاجة كتلقايها. وانا كنت شريت واحد الماكينة ديال الخياطة، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معكم، نوريكم هاد النوع ديال الماكينة اللي شريت. وفاش عاودت مشيت ثاني، مشيت ناخذ شي حاجة زعما في داك ال supermarché، لقيتو بقاو تقريبا، كانوا خليت تقريبا شي ست الماكينات في المثال، لقيت بقات وحده. فسولت واحد السيد تما هو اللي كان نيت جرب لي هاد الماكينة هادي، قال لي بان سالا وبقات وحده، الناس جاو كيشريو فيها. وشريت ثاني واحد شوف واحد باش كنسخنو في المثال، تسخني طيبي اتاي، بغيتي طيبي في المثال شي حاجة خفيفة بحال ما هكا في المثال، حتى هو شريتو. كنت شريت شحال هادي واحد ال batteur باش كنحرك هذاك، باش كنحرك الكيك ديالي، باش كنخلط، باش كنطلع المايونيز داكشي. كنت شريتو لصدق ليا، قلت علاش لا. هاد الماركة هادي سيلي سلين، ما كنديرش لها الاشهار، ولكن هاد الماركة هادي زوينة، انا شفتها وعجبتني، قلت علاش لا ما نشريش منها ماكينة ديال الخياطة. ومن بعد شريت منها واحد كما قلت لكم باش كنسخنوا، باش كتسخني في المثال، بغيتي تسخني شي حاجة ماشي باش كطيبي، لانه ما كيبغيش في المثال درجه حرارة تكون مرتفعة بزاف. وكيف ما شفتوا معايا باقيين في هاد ال couloir ديال هاد ال produit ات ديال الحليب، راه كاين الحليب على الانواع، كاين نيدو، كاين ليكرون، كاين الانواع ديال الحليب ديال غلوريا، بزاف ديال الانواع ديال الحليب هنايا، غلوريا، كاين بزاف ديال الانواع. كيف ما شفتوا معايا كاين ثاني واحد الاسم ثاني كيسموه ثاني حليب، راه كاين بزاف وتبارك الله كلشي مقاد على حقه وطريقه، الصراحة كلشي على حقه وطريقه. وانا تبارك الله عندهم راه كاين هنايا في داكر بزاف ديال هاد ال supermarché هذا، ولكن انا بالنسبة لي هاد ال supermarché قريب ليا للدار، ماشي بعيد بزاف، ولكن تبارك الله راه كبير، ماشي هو تقريبا هو اللي كبير كاع في داكار على ما اظن. وشتو الكسوات البنات، واخا حنا مسلمين ما كنحتفلوش براس العام، وريت لكم الكسوات وصافي. كسوات اللي عنده شي في المثال شي سبوع ولا شي حاجة بغى يشريها، نتوما كسوات زوينين البنيتات بالحمار وبالكحل، زوينين تبارك الله، حتى بالشوشيات ديالهم. نتوما كما كتشوفوا راه كاين الحوايج، كاين المواعن، كاين اللي بغيتي، الكيسان، الطباصل، اي حاجة بغيتيها، البلاستيك، حتى من الكراسة كاينين، حتى من الكراسة ديال الدراري الصغار كاينين تبارك الله. زعما هاد ال supermarché هذا كيعجبني نمشي ليه بزاف، بغيت نتقدى شي حاجة كنبقى ندور، واخا نبقى نتقدى حاجة وحده كنبدا ندور ندور نشوف ونشوف وصافي. تبارك الله حتى هو climatisé حتى هو. هانتوما كيف ما كتشوف معايا الحوايج ديال الدراري الصغار، الحوايج ديال الكبار. هاد الماكينة اللي قلت لكم البنات هي دايرة بالضو، كدير 30 ديالهم، 30 francs CFA ديالهم. تبارك الله زوينه، وكاين حتى ال matériel ديالها معاه. واللي بغى في المثال انني نوريها ليه، نوري ليه هذوك ال matériel اللي كيكون معاه في الداخل، وداك اللعيبات اللي كيكونوا معاها. ان شاء الله غادي نوريكم على راسي وعلى عينيا. اللي بغى في المثال نوري هذه الماكينه، نوري داكشي اللي شريت معاها، غادي نوريها ليه، كتب لي في التعليق وغادي نوريها ان شاء الله، الا كانت التعليقات ديالكم كثيره. وهادو كيف ما كتشوف معايا، هذا هو ال marque ثاني. هاد ال marque فيها هادي ثاني، هاد الماكينات هادو كيف ما شفتوا معايا، سيليسلين. كما قلت لكم ما كنديرش الاشهار، ها كنوريكم وصافي. كاين فيها بزاف ديال ال matériel في هاد ال marque هادي، كاين فيها بزاف ديال ال matériel. تبارك الله marque زوينة تبارك الله. كاين بزاف ديال هادو ديال ال produits électroniques، vraiment كثير بزاف. حتى بالنسبة للماكينه ديال الصابون، هادوك الثلاجات طاروا بهم الناس. كانوا حاطين الثلاجات طاروا بهم الناس. ثلاجه، الماكينات ديال الصابون اوتوماتيك، ماكينات ديال الصابون اخرى manuelle، بحال الماكينة اللي عندي انا manuelle. هادي ديال باش كطيبي، في المثال كطيبي فيها الحوت، كطيبي فيها البطاطا، كطيبي فيها اللحم، كطيبي فيها بزاف ديال الاشياء. ولكن بالنسبة لهاد ال produit électrique، في المثال فاش كتبرونشيه كيسخن دغيا كيسخن. كاين ال matériel اللي ما كيبغوش انهم يدوزو الساعة ديال الساعه، فمي تفوتوا ساعة ديال ساعة وهما برونشين، كيبغيو انهم يبردوا عاوتاني تشعلهم ثاني تشعلهم. نتوما كيف ما كتشوف معايا، هذه فاش كتقلي حتى هي البطاطا، كتقلي فيها بلا زيت، كتقلي فيها بزاف ديال الاشياء. هانتوما هنا كيف ما شفتوا معايا، هذه حتى هي ديال اللحم، ديال الحوت. كاين انواع ديال هاد الشكل هادو زوين. هذه ناقصين الثمن ديالها بزاف. هذه دايرين كانت دايرة واحد الثمن، ومن بعد دايرين سميتو، دايرين بدلوا الثمن اخر، نقصوا بالنسبة لهاد راس السنه، نقصوا الاثمنه. كاين بعض الاشياء اللي نقصوا فيهم الاثمنه. وكيف ما قلت لكم، اللي ما مشاركش يدخل يشترك، مرحبا به. هذه البنيته ديالي جالسة كتبكي، بغاتني نهزها، بغاتني نهزها، بغاتني نهزها. بلاتي انا نهزها ونجي نكمل معكم ان شاء الله. وكيف ما قلت لكم البنات، انا راه عايشه هنا في السنغال، وكاين بزاف ديال الناس كيسمعوا السنغال كيقولوا ايه السنغال ما فيه والو، ما فيه والو، ما فيه والو. لكن تبارك الله اي بلاصة مشيتي لها تعيشي فيها تبارك الله مزيان، تبارك الله كاين فين تدوري، كاين فين تمشي. راه في القناة ديالي نيت دايرة بواحد بعض الاماكن فين في المثال اللي بغى يخرج ليهم، اللي بغى يخرج الدراري وداك الشيء. وحتى ديك النهار، واحد النهار مشيت نقضي شي غرض في هذا، في place، واحد ال place كيقول لها place de l'Indépendance. تبارك الله مزوقه مقاده على مزوينات، تبارك الله مزوقه اللي كانت في النهار. ولكن بالنسبة الا مشيتي بالليل غتلقاي الضوا وغتلقاي داكشي واعر البنات في هذا الراس ديال العام. واخا ما قلت لكم هذا الراس ديال العام ماشي ديالنا حنا، ما كنحتفلوا به، لكن داكشي زوين تبارك الله. كيف ما شفتوا معايا هنايا، هادشي ديال الالعاب ديال الدراري الصغار. هانتوما الالعاب ديال الدراري الصغار كاين من تقريبا 6000 ديالهم، 6000 ديالهم هي تقولي في المثال 2000 ريال ديالنا حنا. كاين بزاف ديال الالعاب تبارك الله، العاب زوينين تبارك الله. كاين كاع الموديلات اللي بغيتي بالنسبة للدراري الدريات الصغار، الباربي الصغيره، الباربي الكبيره. وبالنسبة لهذاك المواعن ديال المطبخ، كيما شفتوا معايا دوك المواعن، طبيصلات، العويشقات اللي كنا كنلعبوا بهم فاش كنا صغار، كنا كيشريهم والدينا. هذاك الكوزينة في العواشر في عاشوره كانوا كيشريو، كنبقاو كنلعبوا بهم. ها نتوما شوفوا المونيكات البنات، المونيكات على الاشكال. ها نتوما كتشوفوا داكشي زوين. بقيت انا شاده الكاميرا وجالسه كنصور في هادشي. وحتى بالنسبة لهذا، هذا واحد الكيسب ما داير فيه هذوك بحال شكل ديال كيعجب هذوك اللعب الصغيورين، كيعجبوا الدراري الصغار نيت زوينين. هادي كدير سمحوا لي البنات، هادي البنيته هادي كتلوح لي في الطيسان وكديرها روينه في هنايا. ها انتم شوفوا البنات هاد الالعاب هادو كيعجبوا الدراري الصغار بزاف، لكن هما بالنسبة لهاد الالعاب هادو انا بالنسبة ليا الاثمنه ديالهم شوية غالية. انا بالنسبة ليا الاثمنه ديالهم شوية غالية. كاين اللي عندهم الاثمنه، كاين بعض ال supermarché اللي عندهم الاثمنه رخيصة. كاين واحد ال supermarché اخر سميتو شينامان، وكاين واحد اخر ثاني، واحد ال supermarché اخر ان شاء الله الا مشيت ليه راه غادي ندير لكم شي فيديو تما. وكيف ما شفتوا معنا الطوموبيلات هادو راه زوينين. الطوموبيلات هادو كيديروا عندهم البنات 30000 ريال ديال الدراري الصغار، 30000 وشي حاجة، 30 تقريبا، 40000 تقريبا، 40 ما بين 40 ما بين 30 بحال هكا، 35 40 بحال هكا. كاين الطوموبيلات، كاين السكوترات الصغيورين. وكاين حتى بالنسبة للبسكليتات كيف ما كتشوف معايا انتم، راه اي حاجة بغيتوها راه كاينه فيها. هذا راه سوق، هذا ماشي supermarché، هذا راه سوق، كلشي فيه اللي بغيتها. انتم كتشوفوا القوامج، حتى من القوامج للرجال. في المثال بغيت تاخذوا شي cadeau لراجلكم، في المثال انتم القوامج، كاين القوامج، كاين اللي بغيتها البنات، كاين اللي حليتو عليها فمكم. كاين حتى بالنسبة للحوايج للدراري الصغار، تبارك الله موجودين بكثره، موجود تبارك الله. ولكن بالنسبة ليا هاد الحويجات هادو شوية الثمن ديالهم شوية مرتفع على ما اظن. هانتوما كاين السريولات، كاين الحوايج بزاف. هانتوما كتشوفوا معايا كاين الاشكال، كاين ال grenouille كيف ما شفتوا معايا هانتوما. وكنتمنى في المثال اللي اول مرة غادي يدخل القناة يدخل الفيديوهات، يتفرج ويشوف ورد عليا في التعليق ديالو كي جاتو القناة ديالي. ضربات براسها كنخلط وكنشلط، سمحوا لي وصافي. كيف ما قلت لكم اللي عنده شي تساؤلات مرحبا بها كيف ما كانت. هادو البنات التيشيرتات هادو ديال ما رديتش البال واش ديال الرجال ولا ديال العيالات، ولا ما رديت لهم البال. بعدا التيشيرتات على ما اظن ديال الرجال. كاين السيكان، الصنادل ما بانوش ليا، كاين السيكان، كاينين السوتيان، كاينين التقاشر، كاين هادو السراول ال bas large، كاين ديال الجين، كاين تيشورتات، كاين الكسيوات البنيتات. زعما ال supermarché واعر البنات. بقات كنصور، قلت علاش لا ما نوريش للجمهور ديالي، واخا ما عنديش جمهور كثير، قلت علاش لا ما نوريهمش. واخا كان زعما ماشي ساهل انك تصوري وديري المونتاج وتبقاي توري، زعما شي حاجة صعيبه، بالاخص الا عندك التربيه. داكشي علاش انا نيت تقريبا هادي عام ما بقاش دخلت القناه ديالي، ما بقاش لحت فيها لا فيديوهات لا والو، على حسب التربيه. ما حيلتك بالتربيه، ما حيلتك بالشقه ديال الدار، عارفين واش غديروا. ومن بعد ان شاء الله الا عندكم شي تساؤلات ولا عندكم في المثال بغيتي شي فيديوهات في المثال في شكل اخر نوريهم لكم، ماشي مشكل. وهنا كيف ما كتشوف معايا هادو الجوكين، هادو الجوكين ديال الرجال على ما اظن، وهاد السراول ديال الجين اللي في الجهة اليسريه ديال العيالات، زوينين حتى همايا. كاين سراول الجين ديال العيالات، ديال الرجال، بالتيشيرتات ديالهم، زعما qualité، ولكن الاثمنه شويه، الاثمنه بالنسبة لسروال الجين، بالنسبة للثمن ديالو مناسب. كاين واحد هذوك les bas تاع الاثمنه ديالهم بالنسبة لي انا شوية مرتفع شويه، ولكن qualité، صراحة qualité. الا بغيتي فهمتي شي حاجة زوينة راه الثمن ديالها هو هذاك، هذاك الشيء اللي كاين. وراه شاده البنيته، شاده ليا يديا وحتى هي بغات تفرج، ما عرفت واش انا اللي غنهضر ولا هي اللي غتهضر. بغات شاده ليا يديا، كنعطيها عزكم الله البزوله، وشاده ليا يديا. والله البنات ماشي ساهل انك في المثال ديري الفيديوهات، ديري المونتاج، داكشي كامل. وبالاخص دابا راه حطيت سميتو، حطيت اتاي على الغاز ونسيت البنات. والله لا فاش مشيت بغيت نطل لقيت كل ما بقاش، النقطة ديال الماء ما بقاتش، وهداك داك اتاي لصق على البراد، وجاب الله مول الدار ما دخل، ما كان خارج، وكان كان هنا هي يقول لي انت كتضيعي في الغاز، كتضيعي في اتاي، ضيعتي كلشي. ها انتم البنات راه داكشي علاش ما زعما فاش كل واحد كتكون عنده التربيه، الله يسمحنا من حق الوالدين وصافي الصراحه. والبنات اش غنقول لكم، راه ماشي ساهل انني نصور وزعما تصوري توري لعباد الله وبنادم يتصور زعما ما يشترك في القناه، ما يدير لا اعجاب لا والو. vraiment شي حاجة ماشي زوينة في الصراحه. وكيف ما شفتوا معايا هنايا هاد les bols هادو راه زوينين البنات، qualité، وبالاخص داك اللي بالاحمر. هادوك اللي بالاحمر انا كنت شريتهم، كنت شريت جوج البنات من تقريبا من اللي حليت القناة وانا كنت شاريهم. هاد النوع هذا، هاد الاحمر هذا لتحت اللي كان شويه، هذا شوية لتحت، كنت شريت منهم وتبارك الله طاروا بهم الناس، ما بقاوش نهائيا. كنت شريتهم من اللي حليت القناة تقريبا من 2020، 2019 بحال ما هكا كنت شريت هادو. تبارك الله صبروا ليا تبارك الله البنات، باقي عندي الان خدامه بهم، زوين في الصراحه. هما ما فاش تكون كطيبي ما تحركيش بالعاشق، خاصك تحركي بشي دوك ال bâton، دوك العواد، دوك بالعود، ما تحركيش بالعاشق في المثال ولا شي حاجة في المثال انك كما كنقولوا تخدشيهم. ولا في المثال تحكيهم بداك اللي كنحكو اللي كيكون شوية قاصح كتحكي به الماعن، ما تحكوش به حتى هو كيخسر هذوك هذوك البنات. هاد الماركة هادي كتكون ماركة مكتوبة فيها A، زعما ماركة زوينة البنات. وهنا كيف ما كتشوف معايا هنا كاين بزاف ديال الاشكال ديال الطيسان ديال المواعن، اي حاجة بغيتيها. في المثال les moules pour الكيك، البيتزا، اي حاجة بغيتيها، لاطه ديال الخبز، اي حاجه بغيتيها. في المثال حتى بالنسبة لدوك لاطات ديال المسمن، ديال الكريب، كلشي موجود تبارك الله. والبنات دابا غادي نمشي ثاني. خويت داك اتاي البنات، غسلت ال cafetière ديالي، خويت اتاي. دابا غادي نطيب اتاي اخر البنات. الضياع وصافي، ربي تسمح لنا بحق الوالدين وصافي، والله لا تضيع. داكشي علاش انا ما بقاش كندير لا فيديوهات لا والو، والله على حسب هذا المشكل هذا ديال في المثال ديال البنيته، خاصك تهلاي فيها، خاصك تراقبيها، خاصك تراقبي الشقة ديال الدار، ماشي ساهل والله ماشي سهل. هذا الفيديو حتى هو كنت مصوره شحال هادي، يلا اليوم اللي كتب الله انني ندير ليه المونتاج، وكنت باديه في المونتاج، كنت بديت المونتاج، تمسحت كلشي الفيديو. داك ال portable ديالو كله تمسح، ال portable ديالو كلشي تمسح فيه كلشي، ما بقات فيه حتى حاجه. وكيف ما شفتوا معايا البنات، هنا هاد البلاصة هادي كلها ديال هاد ال couloir هادي كيتباع فيها على المواعن تبارك الله، اي حاجة بغيتوها ديال المواعن كاينه فيها. وبعض المرات كتلقاي شي حاجه، كتلقاي شي مواعن تبارك الله رخاصين في الاثمنه، بعض المرات كتلقاي اثمنه طالعه شويه. كيف ما كتشوف معايا هنا كاين هذوك ديال كاين السفافات، كاين دوك ديال ال grillage، هنا كاين فيها دوك المواعن ديال البلاستيك، هادشي كامل ديال البلاستيك البنات كيف ما شفتوا معايا. مواعنات زوينين في الصراحه، بحال هاد الشكل، هاد اللوين هذا الخضر على مزويناتو، كيعجبني هاد اللون هذا. هادو بحال الشكل ديال البنات اللي في المثال اللي كديري الحلوة في المثال ولا الشباكيه بغات تخزنيها في المثال، كتشري هاد السوبير هادو الكبار كديريهم فيها، زعما شي حاجة زوينه. كاين طبيصلات على الاشكال، كاين هاد الغرارف، كاين الشبيكات هادو فاش كتنشفي المواعن، اي حاجة حليتي على فمها راه موجودة في المثال. ما عندك لاش تمشي تدوري على برا، تمشي تدوري تخلصي الفلوس ديال الطاكسي وتخلصي الصحة ديالك وكل شيء. من الاحسن انك تمشي لهذا ال supermarché هذا، تدخلي ليه تلقاي فيه كلشي اللي بغيتيها تلقايه. بالنسبة سميتو الشهر ديال رمضان، الله يجيبو على خير وبخير بالصحة والسلامة وطول العمر، واللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يدببو بالصحة ديالو، واللي في المثال اللي محبوس الله يستر ربي يطلق السراح ديالو، واللي في المثال ما عندوش الله يستر ربي يعطيه الخير الكثير حتى يفيض عليه. وهذا الاذان ديال المغرب، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى الخير والسلام والهدوء للجميع. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونال الاعجاب ديالكم. وهاد الطوموبيل هذه ديال الدراري الصغار حتى هي راه زوينة بزاف البنات، هي اللي قلت لكم كدير تقريبا ما بين 30 40 الف. كيف ما قلت لكم البنات، هاد الطوموبيل هذه اللي قلت لكم كدير ما بين 30 و 40 الف. وسمحوا لي بزاف كل مرة كنقطع، راه شي حد صونا مشيت حليت الباب. وبهذا القدر نكتفي كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اخر ان شاء الله، ما تنساونيش بالاشتراك، ومرحبا بالمشتركين الجدد. الله يعاون الجميع ويسهل عليكم ان شاء الله، وفيديو اخر ان شاء الله.